السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ ان شاء الله كلكم بخير بخير وبالسهاله. لازم نجيب الورد ديالي، نفيسة، لازم اتكشخ. ياكم ما حد بيحتفل فيا، احتفل بروحي، صح ولا؟ المتنقبات ما يكشخن، لازم يكشخن. زين، اليوم الحمد لله تفكيت على خير وبخير، واخيرا غنرجع عند وليداتي، توحشتهم بزاف بزاف. وصراحة صراحة صراحة دازت ايام في المستشفى، هاد اليومين ولا 3 ايام دازت، الحمد لله دازت زوينة صراحه. الاطباء في المستوى، السيسترات في المستوى، انا مولفاهم، يعني خمس عمليات عندهم ما شاء الله. مستشفى بدون ذكر المستشفى. و اليوم غنرجع للدار، غنشوف وليداتي وغنشوف ماما. الصراحة في الحمل كنت معصبة بزاف، قلقت شوية وليداتي، قلقت ماماتي وداك الشيء. دابا نكون خارجه ان شاء الله، ندوز ناخذ ليها شي هديه ونفاجئها، ندخلها ليهم في الدار. صراحة صراحة انا كنت في اول فيديو قلت لكم انه اول مرة غنمشي للمستشفى بلا ماما، بلا راجلي، بلا ولادي، بلا خويا، حتى هو كان تيكون معايا امين. بس هاد المرة صراحة واخا جيت بوحديتي، اي حاجة كتوقع سبحان الله سبحان الله ولها حكمه من عند الله. انا نقول لكم علاش، حيت فاش كنت كنجيب معايا راجلي وماما وهذا، صح الظروف اللي ما خلاتهمش يجيو، حسب راجلي خدام وماما مسكينه قابطه لي وليداتي ومركبين ليها الساعه، ما خصهاش تخرج من الدار. هاد الساعة كيركبوها لاي واحد ملي كيجي زياره، 14 يوم حجر صحي، وهي جات مع الوقيته اللي دخلت فيها انا المستشفى، يعني هذاك النهار خصني نديها تحيدها، بس انا جيت للمستشفى باش نولد وجيت بوحديتي. وقلت لكم اي حاجة سبحان الله ولها حكمه ربانية. ملي جيت البنات عاد عرفت بقيمة امي اكثر، وعاد عرفت بقيمة راجلي ووليداتي اكثر. كنت يعني ملي كنولدو كيكونوا حدايا نبقى ندلع ونتفشش عليهم وما كنوضش بالزربه وكنتعب وكنقعد. دابا لا، وليت مرا ونص، وليت مرا ونص، عرفتي؟ نط بوحديتي، تقاتلت، تعافرت، تنوض في الليل، ما كنحشاش حتى السيسترات، واخا كل شوية كيجيو عندي كيقول لي مدام نساعدك نساعدك، بس لا، انا نط نرضع ولدي بوحدي، نوض نقضي غراضي بوحدي. عرفتي كنهز تنشد يدي وكنقول يا ربي يا ربي غير نوض، حيت صافي ملي تنسمع وليداتي في ال audio: ماما انتي ما حد، بابا ما حد، وجدهم هكدي وما تعرفوني باكم وهذا، ويصيحوا مساكين، وماما معذبة معاهم. وماما مرا كبيرة ما تقدرش على، واخا معاها يعني المساعدة غتساعدها شويه، ولكن ماشي الوليدات كيبغيو الام ديالهم، وحتى كما انا كنبغي ماما تكون حدايا وهذا. المهم اللي بغيت نقول لكم البنات، الحمد لله على سلامتي. ما قال لي حد نقولها لراسي، الحمد لله على سلامتي. صح ما مقصرينش معايا البنات، bisou كبيرة ليكم بنات حوريات الجنه، صراحة صراحه، ونتمنى ان شاء الله كلنا نكون حوريات الجنة يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. والبنات ما بغيتش نطول عليكم، ولكن حبيت انني نعطيكم هاد انه بعد مرات ربي كيختار لنا شي حاجة اننا نكونوا بوحديتنا باش. انا كما قلت لكم في اول فيديو، 9 سنين انا ما عمري حسيت بالغربه، حتى جيت هاد المرة نولد بوحديتي عاد حسيت بالغربة وحسيت بقيمة امي وقيمه ولادي وقيمه الزوج ديالي. صعيبة شويه، هي صعيبه، ولكن في نفس الوقت قلت لها حكمه ربانية باش انا نتقوى ونتشجع ومبقاش نعتمد على ماما وما نعتمدش على راجلي بزاف وما نعتمدش. الحمد لله على كل حال. وغنخليكم مع الفيديو، غنخليكم مع كيفاش دخلت، كيفاش درت العمليه، كيفاش تنط، كيفاش تلبست ال bébé، كيفاش تسبحت بوحدي في المستشفى، كيفاش، المهم كلشي حاولت انا نديرو بوحدي، ما خليتهم الصراحه. حتى الدواء كيبغيو يعطيوه ليا كنقول لهم عطيوني انا، قررت انني نكون مرا وقاده. يلا، تنتمنى يعجبكم الفيديو ودعيو ليا. ها انا نفست، تنفست بوحديتي. ها شفتوا، يعني تكشخت وتعدلت وسويت صور حق ولدي وحق عمري وصافي، بس الامور كلها طيب، كلها طيبه، الحمد لله. وتنتمنى يعجبكم ال design اللي اختاريت لولدي، تنتمنى يعجبكم كل شيء اللي غنحط لكم، وكنتمنى منكم ديروا like، okay؟ وشكرا بزاف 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 بزاف. ودابا نمشي ناخذ الهدية لماما نفاجئها بها، لعل وعسى تسمح لي على العصبية اللي تعصبت عليها وانا في فترة الحمل. و الله يسمح لنا من الوالدين. تجي المستشفى وتتولدي تتعرفي قيمة الام اكثر، وانا عارفه ماما مسامحاني دنيا واخره، لانها اطيب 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 واطهر واحن وافضل ام في العالم. نتمنى هذا الفيديو بغيتها تشوفه وترضي عليا مرة وجوج وثلاثة واربعة وخمسه. كنحماق عليك يا ماما، كنموت عليك، انت عمري وحياتي وقلبي، وشكرا بزاف تهليتي ليا في وليداتي، صيفطتي لي فيديوهات كنشوفهم كيلعبوا. شكرا بزاف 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 بزاف. الله يحفظك ليا والله يطول بعمرك ويجعل يومي قبل يومك يا امي. فديتك يا امي حبيبتي. دعيو لي مع الوالده، الله يرحم لكم الوالدين، حيت هادشي اللي دارتو معايا بزاف، ومهما ندير مهما ندير ما نرجعش ليها. يلا، انا جيت دابا، الحمال جاب لي الاغراض ديالي وغنتوكل على الله ونسير للبيت. مسوية زحمة. يلا نتوكلوا ونمشيو. بس قبل ما نمشي بغيت نقول واحد الكلمة لهاد المستشفى الرائع، بأطباء وبكل شيء، بالممرضات، كل شيء كل شيء، من صغير حتى الكبير. شكرا بزاف يا أحسن مستوى فيك يا الإمارات، وشكرا لهذه الدولة العظيمة اللي ما كتفرقش أبدا ما بين أي جنسية. الحمد لله، الحمد لله على دولة فيها الأمن والأمان وفيها القيمة للمرأة، والحمد لله. وخا زوجي مش موجود وهذا، ما شاء الله ما قصروا. وشكرا بزاف يا دكتوري الرائع الحكمي ودكتوري السوداني محمد. شكرا بزاف للسيسترات كاملين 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 اللي وقفوا معايا صراحة واحد الوقفة كأنه راجلي وكأنه أمي وكأنه خوتي وكل شيء حدايا. الحمد لله، الحمد لله. ودام احنا في الإمارات فالحمد لله على كل خير، ما يقصرون صراحة. شكرا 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 لهذه الدولة العظيمة يا رب. يلا البنات، انا وصلت المحل ديال ال flower، خديت لماما هدية ال flower مع الشوكولا وداخلها فلوس. المهم تنوصلوا غنوصلكم تشوفوها. ماما تستاهل طبعا اكثر، ولكن ما نقدرش نمشي. كنت اقترحتوا عليا نشري ليها شي حاجة ديال الذهب، ما نقدرش ندخل للمول. ومعايا ال bébé صغير، وعارفين يلا طالعه من عمليه، خاصني نوصل للدار نشرب دواتي ونرتاح شويه، لانه فعلا دابا الدواء بدا كيمشي المفعول ديالو وتنحس بالالم صراحه. وشنو بغيت نقول لكم، وخديت حتى لولادي هديه صغيرة لان قريت في واحد الموضوع انه ملي يجي شي bébé صغير قولوا يعني تاخذوا هدايا حق الولاد اللي قبل منه، تقولوا له انه هذا يعني هدايا من اخوكم الصغير، باش تقوى المحبة بيناتهم ويحبوه وما تجيهمش الغيره. هادشي قريته وكان عجبني، وانا نقول علاش ما نطبقوش مع وليداتي حتى هما، وغيغلفوا ليا وداكشي. وتكمله الفيديو تشوفوها ان شاء الله في المقطع الجاي. هانتوما وصلت البيت، ما حالينش عليا اختي الباب، شفتوهم قلت لهم انا جاية وما فتحش لي الباب. واخيرا وصلنا محمد، اخيرا. بسم الله عليكم مامتي، بسم الله عليكم، مبروك مبروك محمد، مبروك حبيبي. الحمد لله. كيفاش تصور كنتي دايرة شي ما دايرة حتى شي؟ ماما افتح لك. انا صوري ياك، صوري صوري baby، لانكم كنتوا شاطرين. محمد جاب لكم هديه، ما زعلتوا جدو صح؟ ما زعلنا. منصور تعال، بس في حد. هادي حق زايد. زايد زايد. هادو جاب لهمكم محمد، هذا حق محمد، حق هزة، وهذه حق موز. شو منصور ما بغاش يجي، بغى يبقى يمشي عند خوه. هاكا اوه هديه ماما، اش حلوة. يلا سيروا افتحوا. سيارة سيارة. وهذه حق جده. ها انت يا ماما. حبيبتي الله يرد لك ان شاء الله بصحة الخير، وبغيتك تكوني بحال هاد الورود ان شاء الله يا رب، بغيتك تكوني بحال هاد الورده دايما. حليها وحليها باش تشوفي شنو فيها، راه ماشي غير الورد، عارفاك بغيتي شي حاجة اخرى. يلا حلي حلي. شنو هذه؟ مرحبا. صافي. مرحبا الشوكولا والفلوس، مرحبا بك حبيبتي، انت كلكم وانت فلوسي، انت هي فلوسي، انت هي مالي، وغادي وراس مالي انت. ها انتم البنات. حبيبتي. يلا خدي معاها صوره للتذكار، هاد المرة ما تبقايش تشوفي حتى حاجة، هاد المرة صافي. بغيتك بحال هاد الورود، ما كيهمش حبيبتي الفلوس، تتهميني انت وراحتك حبيبتي. ووليداتك ومولا دارك، شتي اللي انا اللي بغيتها، بغيتك تكوني عامرة كنتي. الله يحفظك، تهلاي فيا. حبيبتي. تهلاي فيا في وليداتي. يا ربي نهار الخايبة حبيبتي تكوني غايبة. يلا محمد ما تغيروا منه ولا شيء، هو جاب لكم هدايا. okay. خلاص بعطيه ايبادي. بتعطين محمد ايبادك؟ okay شطوره. يلا بصحتكم ماما. هم هم هم. ربي عطاني فرحتي، عطاني وليدي بهجتي، داه عمر ودنيتي، محبوب من كل شر. ربي عطاني فرحتي، عطاني وليدي بهجتي، داه عمر ودنيتي، محبوب من كل شر. بالنسبة لي هذه السنة أحلى سنة. سنين العمر، فيها الفرح ويا الهنا في كل لحظة يمر. ربي عطاني فرحتي، عطاني وليدي بهجتي، يفتح عمر ودنيتي محفوظ من كل شر. ربي عطاني فرحتي، عطاني محمد بهجتي، يفتح عمر ودنيتي محفوظ من كل شر. بالنسبة لي هذه السنة أحلى سنين العمر، فيها الفرح ويا الهنا في كل لحظة يمر. ربي عطاني فرحتي، عطاني محمد بهجتي، يفتح عمر ودنيتي محفوظ من كل شر. ربي عطاني فرحتي، عطاني محمد بهجتي، يفتح عمر دنيتي محفوظ من كل شر. ربي عطاني فرحتي، عطاني وليدي بهجتي، يفتح عمر ودنيتي محفوظ من كل.